السلام عليكم، عاملين ايه؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده بقى هنعمل خاتم البقرة العسول ده. طلبتوه مني كتير، انا عارفة يعني، معلش اتأخرت عليكم. هستخدم ليه خرز التفسيرة، بس لازم يعني اهم حاجة يكون خرز التفسيرة اللي هتنقوه، يعني نقوه بقى واسع. لو الخيط عندكم مش رفيع قوي، لان الخاتم ده هندخل فيه خيوط كذا مرة زي خاتم الأرنب وكده، فهنحتاج الخيط يكون رفيع زي مقاس 6. لو عندكم المقاس ده أو مقاس 7 تمام. لو المقاس بقى تخين شوية عندكم، يبقى تختاروا الخرز يكون واسع زي ما عرفتكم، علشان تعرفوا تعملوه كويس عشان ما يتعبكوش. هاستخدم خرز أسود وهاستخدم خرز بينك وأبيض أهو، 2 بينك و3 أبيض، و2 أسود و2 أبيض، و5 كمان باللون الأبيض، وآخر حاجة 4 خرزات برضه باللون الأسود تمام. أول حاجة بقى هاجيب خيط مقاسه 40 سنتي أو 50، بس أنا استخدمت 40 يعني عادي. هدخل الأول خرزتين باللون البينك أهو، وهخلي بقى طرف قصير عندي بالشكل ده، وهجيب بقى الطرف التاني وأدخله في الخرزتين من العكس كده في الاتجاه ده أهو، زي ما انتوا شايفين وزي ما احنا متعودين عموما يعني في شغل الخرز. طبعا بقى ايه، بنساوي الأطراف زي ما احنا متعودين برضو اهو. امشوا خطوة خطوة يطلع معاكم زي الفل. هشد بقى اهو لحد تحت اهو. حلو أوي. طيب دلوقتي بقى هاجيب 3 خرزات باللون الأبيض، هادخّلهم في أي طرف عادي، اليمين أو الشمال مش هتفرق. برضه هاخلّي طرف قصير عندي وأجيب الطرف التاني وأدخّله فيه من العكس برضه، زي ما عملنا في البداية، ما فيش أي تغيير خالص. التكات بقى هتبقى في النهاية يعني، لسه بقى شوية كده. هنشد برضه الطرفين أهو، خلاص إحنا سويناهم بقى فهنشد عادي، سويناهم أول مرة خلاص. طيب بصوا كده الشكل دلوقتي، إحنا بنعمل البقرة حتة حتة. أهي. هاجيب دلوقتي خرزة سودا، 2 أبيض، وواحدة كمان سودا. العينين بتوع البقرة اهو، شايفين عينيها اهو. برضو نفس الطريقة، اخلي طرف قصير عندي واجيب التاني وادخله فيهم من العكس برضو اهو، زي ما انتم شايفين كده. حلو جدا. هبتدي بقى اشد الطرفين مع بعض. تمام، زي الفل. بصوا كده الشكل ابتدت تبان لها ملامح. دلوقتي هدخل 5 خرزات باللون الابيض في اي طرف برضو، وهجيب برضو الطرف التاني وادخله فيهم من العكس بنفس الطريقة. تكة بقى قربت، الخطوة المهمة. هنشد برضو الطرفين اهو، زي الفل. حلو جدا. بصوا بقى ببتدي اشد فيها واظبطها، لان هي بتقعد تتلعب كده عشان الاستك طري. بصوا بقى الشكل خلاص، هانت يا جماعه، اهي قربت. دلوقتي هجيب في الطرف ده خرزتين باللون الاسود اهو، ودان البقره اهو. طيب بصوا بقى الخطوه دي مهمه وركزوا فيها كويس جدا. احنا نزلت الخرزتين اهو، نفس الطرف اللي دخلت فيه الخرزتين شايفينه، انا بحاول بس اظبطها عشان بتلم، بس عادي ما تقلقوش هي هتظبط معانا في الاخر. نفس الطرف اللي دخلت فيه الخرزتين همسكه وادخله في الخرزة اللي جنب البقرة دي بالظبط، في نفس اتجاه البقرة برضو. شايفين صباعي بيروح فين اهو؟ بصوا كده، ايوه في نفس الاتجاه ده اهو. هو طبعا هي بعدت شوية، فهبتدي ازق الخرزة ايه عشان تلزق فيها. عادي خالص زي ما بنعمل في الوردة والكلام ده، بنزق الخرزة لما بتبعد عن باقي الخرز اهو، زي الفل. شدتها كده ظبطتها. بصوا كده هي ظبطت ايه يعني، انا شدتها خلاص لزقت فيها. طيب في الطرف التاني هجيب برضو خرزتين اهو، وهعمل برضو نفس الطريقة، مفيش اي تغيير خالص. نفس الطرف اللي دخلت فيه الخرز هدخله في الخرزة اللي جنب البقرة دي على طول، زي الفل، في نفس اتجاه البقرة برضو اهو، مش اي تغيير. بصوا كده القمر اهي، حلو قوي. طيب دلوقتي عندي خيطين هدخله في الاربع خرزات السودا والاتنين البيض والسودا في الاتجاه ده، والتاني هعكسه، يعني هدخل الخيطين عكس بعض في نفس الاربع خرزات. بصوا بقى اللي هيحصل، السودا والاتنين البيض وفي السودا كمان، يبقى الخيط اللي طالع من ودن البقرة اهو، هو ده اللي بدخله في الاربع خرزات دول. امشوا معايا خطوة خطوة هتطلع معاكم زي الفل. حلو جدًا، شدّيت أهو خلاص زي الفل. الخيط التاني برضه هاعمل بيه نفس الطريقة من العكس بقى، شايفين؟ هادخّله بقى عشان يطلع من الناحية التانية، بس هاقلبها بقى عشان أعرف أدخّله يعني.
أهو. بُصّوا هو الشكل إزاي، أنا بس حاولت أقلبها لكم تاني أهو. دوّة المفروض إيه بقى هيدخل الناحية التانية، ده الخيط اللي كان على الشمال فأنا قلبتها يعني. فهنا بقى عشان خلاص أنا دخّلت خيط فالدنيا ضاقت، فهامسكها بقى وأشدّهم بالطريقة دي عشان يدخل معايا على طول، ما تقلقوش هنضبطها في الآخر يعني، هتحسّوا إن هي اتلعبكت وكده بس لأ هتضبط عادي. فبابتدي أدخّله أهو في الخرزة يعني خرزتين، خرزتين، خرزة، خرزة مش مهم يعني، بس باحاول أوسّع مكان لإن هو ضاق، عشان كده باقول لكم لازم الخيط يكون رفيّع أو الخرز يكون خُرم واسع. زي الفل. بصوا كده، كده احنا خلاص داخلين اهو في اخر خرزة اهي. الحمد لله هانت هانت زي الفل خلاص كده. بصوا بقى هنبتدي بقى نشد الاطراف وهنظبط وهي شكلها هيبقى حلو معانا ما تقلقوش يعني هي مرهقة شوية زي الارنب ما كان مرهق يعني. انتوا عارفين ان خرز التفسيرة ده عشان مش مقاس واحد غريب كده وبيخلي الشكل غريب بس هيظبط ما تقلقوش مش انتوا شايفينها اتظبطت معايا خلاص يبقى هتظبط معاكم اهي. بصوا بنظبط اهي شايفين قمر يا لهوي يا لهوي. عمري ما كنت اتخيل ان انا اعمل بقرة والله يا جماعة. يلا مش مهم الواحد الواحد بيعمل حاجات ما يتخيلهاش ايوه. بصوا حلوة خالص اهي وجميلة. بصراحة انا حبيتها عسولة يعني. لا حلوة خالص وسهلة يعتبر متهيألي أسهل من الأرنب كمان. بصوا أمورة اهي يا أختي جميلة. طيب احنا بقى دلوقتي هندخل الخرز في الأجنبة. أنا اخترت الخرز اللبني ده حسيته حلو معايا انتوا بقى حطوا الخرز اللي يعجبكم. هنبتدي بقى نربط زي ما وريتكم قبل كده هجيب الطرف اللي على اليمين فوق الطرف اللي على الشمال وأعمل رابطة وفوقيها على طول الطرف اللي على الشمال فوق اللي على اليمين وهنعمل رابطة. الفيديو ده هتلاقوه بالتفصيل على صفحتي هنا لو حابين تشوفوه يعني. بشد بقى الخيوط جامد اهو زي الفل. بعدين بقى هلفهم على صباعي كده واعمل رابطة كمان اهو. يعني احنا كده عملنا 3 ربطات. هزقها بقى كده عند الخرز وهبتدي بقى احط صوابعي على الرابطة واشد كل طرف لوحده علشان الرابطة تضم على بعضها. هتلاقوا الرابطة بالتفصيل في الفيديو اللي ظاهر لكم هنا ده وادخلوا على صفحتي هتلاقوه. هنقص بقى كده الخاتم الأمور خلص معانا مخدش أي وقت خالص. يا رب يكون الفيديو عجبكم وسلام لحد ما أشوفكم في فيديو جديد.